السلام عليكم. مرحبا بكم في هذه الفيديو. هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا لي زونسومبل. الوغ هاد لي زونسومبل دو باز اللي كاينين في بروغرام ديال ترون كومان سيونس و ترون كومان تكنيك. دونك شنو كنقصدوا بلي زونسومبل دو باز؟ واحد 5 ديال لي زونسومبل. دونك هاد لي زونسومبل هما واحد ان انسومبل ديال دي نومبر ديال الاعداد، بحال باغ اكزومبل لونسومبل ان. هاد لي زونسومبل هادو كنا كنعرفوهم قبل، ولكن ما كناش كنعرفوا هاد لا نوطاسيون اللي كنديرو. مثلا ما كناش كنعرفوا ان شنو هي، زد شنو هي، دي كي و ار. 5 ديال لي زونسومبل كاينين. الوغ هاد لونسومبل ان شنو هي؟ لونسومبل ان هما هاد لي زيليمون هادو، هما 0 1 2 3 جوسكا 4 جوسكا لانفيني. لونسومبل كي كونتين هاد الاعداد هادي، هاد الاعداد هادو كنرمز ليها ان، كندير ان وكنزيد دائما هاد الخط هذا. فهاد هادو كلهم كتلاحظوا يزيد حداهم واحد الخط. هاد لي زونسومبل دو باز اولا لي زونسومبل دو ريفيرونس، ولا نقدروا نسميوهم لي زونسومبل ايزويال، ولا نسميوهم اللي بغينا. دونك هادي لونسومبل ان 0 1 2 3 4. دونك شنو هي هادي؟ هي لونسومبل دي نومبر اونتيي ناتوريل. الوغ هادي لي نومبر اونتيي ça veut dire نومبر اونتيي يعني ما فيهمش الفاصله. يعني ممكن يتكتبوا بلا لا فيرغول، ممكن يتكتبوا بلا غاسين، ممكن الا كانت شي غاسين ممكن نبسطوها، الا كان شي كسره ممكن نحسبوه. دونك فينالمون لي نومبر كي peut s'écrire sous forme ديال العدد بحال هادو بالضبط باش نوضحوا الامور. دونك لي نومبر اونتي ناتوريل هادو كيتسموا لي نومبر اونتي ناتوريل هما هادو. كاين واحد لونسومبل وحده اخرى الثانيه هي زاد. الوغ شنو كاين في هاد لونسومبل زاد؟ هي الثانيه. غادي بالترتيب نبقى غير بالترتيب، لان غنلاحظوا من بعد بان هاد الاعداد اللي كاينين هنا راه كاينين في زاد، الاعداد اللي كاينين في زاد راه كاينين في دي، الاعداد اللي كاينين في دي كلهم كاينين في كي، واخيرا لونسومبل ار هي جمع كلش. الوغ قلنا دابا شنو هاد لونسومبل زاد؟ كناخذوا هاد الاعداد هادو كلهم وكنزيدوا عليهم اعداد وحدين اخرين. دونك 5 غادي حتى لانفيني، وكنزيدوا عليهم اعداد اخرين. شنو هما لي زوبوزي ديال هادو. صافي دير كنزيد موان 1 كنزيد موان 2 كنزيد موان 3. الوغ تتسماو لي زونتي غولاتيف. هادو لي زونتي غولاتيف. علاش ديك غولاتيف؟ غولاتيف شي حاجه غولاتيف بالعربيه هي نسبي. يعني نسبي صافي دير يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. دونك غولاتيف يعني كناخذوا لي زونتي ناتوريل وكنزيدوا عليهم هاد الاعداد هادو. الرومارك اللي ممكن نلاحظ هي هادي، هو سي كو هاد لونسومبل ان الاعداد ديالها كلهم كاينين في زاد، وكنكتبوا بحال هكا، كنكتبوا ان انكلو دون زاد. انكلو هاد الرمز ديال انكلو كيتقرا انكلو بالعربيه ضمن. الو سا فو دير كو تو لي زيليمون دو ان سون دون زاد، كلهم دون زاد. دونك هادي لا رومارك اللي ممكن نلاحظوا، يعني كاع الاعداد اللي كاينين هنا راه كاينين في زاد. دابا لونسومبل دي، لونسومبل دي باش نشرحوها بجوج ديال المسائل. اول حاجه دونك لونسومبل دي هما اللي كيتكتبوا بالفاصله. دونك هذا النومبر اللي كيتسمى ديسيمال، هاد الحرف دي جاي من ديسيمال، الحرف ان راه جاي من ناتوريل. زاد دونك حرف زاد لونسومبل زاد هي شرحنا شنو هي. الوغ هاد مثلا 0.1 اولا 0.12 هذا ابارتيان دي. علاش ابارتيان دي؟ هذا راه ممكن نكتبو على هاد الشكل. هاد 12 ممكن هاد 0.12 و 0.12 ممكن نكتبو هي 12 sur 10 sur 100 اللي هي 10 au carré. مثلا 1, أولا 1.35201 هاد العدد هذا ممكن نكتبو بلا فيرغول وندير 13000 باغ اكزومبل، او بيان 137201 ونقسم على شحال العدد. رجعت الفاصله هنا، رجعت ملي كنرجعوها على اليمين كنقسمو على 10 أس شحال الارقام رجعتها من بعد لابخي هاد لا فيرغول. الوغ 4 chiffres, donc je vais diviser ce nombre sur 10 à la puissance 4. Donc en général كاع الاعداد الفاصله، ولكن à condition que cette virgule soit après un nombre fini de chiffres. دونك يعني مع هاد الارقام خصو يكون محدود. بحال مثلا الا درنا هاد لو نومبر هذا 3 3 3 3 اون انفينيتي ديال لي 3 اللي هو 1 sur 3. هذا الا درنا 1 sur 3 سوا درنا في كالكولاتريس سوا حاولنا نديرو لا ديفيزيون كوليديان ديال 1 sur 3.
غادي 1 نقسموها على 3 غتعطيني 2 تعطيني امبوسيبل. دونك غنزيد 0 وندير فيرغول، غندير عاوتاني 10 شحال فيها من 3 فيها 3 نضرب عاوتاني 3 في 3 هي 10 يبقى لي 1 نعاود نفس العملية 3 الوغ كاين انفينيتي. دونك هاد العدد هذا ميمكنش تكتبو على هاد الشكل اللي قلنا قبل. دونك ميمكنش تكتبو مثلا حيت ما عارفين شحال من عدد ابخي هاد لا فيرغول، حيت حنا قلنا هنا الا كان 4 ديال الارقام دابخي ابخي هاد لا فيرغول هادي الوغ هاد لو نومبر فا سيكريغ سو فورم. نحيدو هاد الفاصلة هادي نرجعوها هنا نكحزوها هنا على اليمين ونقسموها على 10 أس 4. إلا كانوا جوج الأرقام نقسموها على 10 أس جوج. إلا كانوا 5 الأرقام مثلا 0.015 هاد العدد ممكن نحيدو الفاصلة نحيدوها بخمسة الأرقام نديرو هادو ونقسموها على 10 أس 5. إلا بغينا نتهناو من هاد الفاصلة كنحيدوها من عدد الأرقام وكنقسموها على 10 أس داك عدد الأرقام. 5 الأرقام أبخي هاد لا فيرغول ألوغ أون ديفيز سور 10 بويسونس 5. ولكن هنا ميمكنش نرجعو على الكتابة بحال هادي، ميمكنش نرجعو هاد العدد هذا على شكل على 10 أس ان الوغ هذا ني با ديسيمال. هاد لو نومبر ديسيمال هو اللي كيمكن ليه يتكتب على هاد الشكل. الوغ باش نبقاو عاقلين حنا عليه وباش منزيدوش نصعبو الأمور، هو لو نومبر اللي كيتكتب على شكل a على 10 على بويسونس n tel que a appartenant z et n appartenant ل n. واحد لا رومارك قلنا هاد لي نومبر اللي كاينين هنا واللي كاين هنا كلهم عاوتاني كاينين دون دي، حيت اي عدد في زاد ممكن مثلا بحال موان 3 ممكن تكتبو موان 3 على 10 على بويسونس 0، حيت موان 3 هي موان 3 سور 10 على بويسونس 0. دونك كيتكتب على هاد الشكل الوغ كيبارتي لدي. اي عدد الا كان اونتي مثلا 7 حتى هو 7 على 10 على بويسونس 0 اللي كتنتمي لدي ابارتي لدي. 10 على بويسونس 0 راه هي 1 دائما. اي عدد اس 0 هو 1 من غير 0 على بويسونس 0 امبوسيبل. الوغ دابا لي نومبر ديسيمو شنو هما لي نومبر ديسيمو؟ هي لونسومبل ديالهم هي هادي. دونك شنو جمع الاعداد اللي بالفاصله واخده بعدا كاع الاعداد اللي كاينين بزاف راه كاينين هنا والاعداد اللي بالفاصله، ولكن هاد الفاصله خصها تكون منتهيه، مخصهاش تكون غادا ما لا نهايه من الارقام بعد الفاصله. خصو يكون هاد الارقام بعد الفاصله خصو يكون منتهي بحال 4 الارقام ولا 6 ولا 5 ولا 10 ولا 20 ولا 30 ولا 40 ولا 8 مليار رقم، ولكن يكونوا فيني. خصو يكون ان نومبر فيني دو شيفر ابري هاد لا فيرغول. الوغ هادي هي لونسومبل دي. دابا غنزيدو نوسعو لي زونسومبل. قلنا الاولى هادي الثانيه هادي الثالثه وهادي الرابعه. شنو هي الرابعه؟ هي هاد لونسومبل كي. هي هاد لونسومبل كي. شنو هي هاد لونسومبل كي اللي عندنا هنا؟ هما لي نومبر كي سيكري سو فورم ديال a sur b avec a appartenant z et b appartenant z étoile en général. اي نومبر كيتكتب على شكل كسر، هادو دي زونتي، هذا زاد وهذا زاد ايطوال. مخصوش درت هنا زاد ايطوال. وشنو معنى بعدا هنا ديال زاد ايطوال؟ ملي كندير ان اونسومبل زاد ايطوال هادي هي زاد، ملي كندير ايطوال زاد ايطوال بحال حيت الزيرو. دائما في اي اونسومبل ملي كندير ايطوال بحال حيت الزيرو، يعني موان 1 1 2 3 بغيت لانفيني، وهنا موان 1 موان 2 حتى موان لانفيني، يعني حيدنا الزيرو. ملي كندير زد ايطوال ملي كنزيد ايطوال يعني حيد الزيرو، يعني في هاد زد ايطوال ما كاينش زيرو في هاد زد ايطوال. علاش حيد الزيرو هنا؟ علاش بي ابارتيان زد ايطوال؟ بي ابارتيان زد ايطوال يعني حيد الزيرو، يعني بي ما غيساويش زيرو، حيت بي في الدينوميناتور وفي الرياضيات اون جينيرال ميمكنش زيرو يكون في الدينوميناتور، ميمكنش زيرو يكون في المقام. الوغ هذاك الشيء علاش درنا هنا بي ابارتونون ا زد étoile. Alors, l'ensemble Q, l'ensemble تتسمى les nombres, l'ensemble des nombres rationnels. Donc, tous les nombres qui s'écrivent, qui peut s'écrire, donc qui peut s'écrire sous forme A sur B, donc qui s'écrivent sous forme A sur B, alors sont appelés les nombres décimaux. Donc, les nombres décimaux هادو قلنا l'ensemble Q حتى هي نفس لا remarque mais ان هادي راه كاينه في Q. حيت دابا الا كان كيتكتب على شكل ا على 10 على بويسونس ان، خذ هذه هي بي وخذ هذه هي ا. الوغ اي عدد كيتكتب على هذا الشكل راه كيتكتب على شكل ا على بي. اي عدد كيتكتب على شكل ا على 10 على بويسونس ان كيتكتب حتى على هذا الشكل. حيت هنا ا بارتون زد و بي الا خدينا 10 على بويسونس ان حتى هي كتنتمي لزد ايطوال، حيت 10 على بويسونس ان راه كينتمي لان دونك ابارتون زد ايطوال. تري بيان. الوغ
لا غومارك قلنا اللي كاينه هو هاد ان انكلودون زد انكلودون دي انكلودون كي. هذه لا غومارك اللي ممكن نديرو. بالنسبه للونسومبل الاخرانيه كاع شنو هي ار. هنا دي، هنا باردون هنا زد، وهنا ان هي الصغيره كاع، و دي انكلودون كي انكلودون اخر انسومبل هي ار. شنو هي لونسومبل ار؟ هي لي نومبر ريال. الوغ لي نومبر ريال نقدروا نقولوا بواحد ديفينيسيون واحده اخرى، هي لونسومبل دي نومبر qui contient les nombres rationnels et irrationnels. يعني الاعداد اللي هما راسيونيل وحتى اللي ماشهم راسيونيل. الوغ كاين واحد الاعداد اخرين اللي خصك تعرفوا، كاين الاعداد ما يمكنش يتكتبوا على شكل ا لا بي، اللي كيتكتبوا على شكل ا لا بي ديزون افيك ا و بي سو سون دي زونتيي. الوغ هنا كيتسمى لي نومبر راسيونيل، واللي ما تيتكتبوش على شكل ا لا بي بحال مثلا غاسين دو دو يستحيل نكتبوا على شكل ا لا بي. راسين دو دو ما عمرو يتكتب لينا على شكل ا لا بي افيك ا و بي دي زونتي. ميمكنش مثلا نلقاو راسين دو دو هي باغ اكزومبل 21 على مثلا 7، او لا 21 مثلا على 8، او لا شي 23 على شي عدد. دونك ما كاين حتى شي عدد ديال كود راسين دو دو كيتكتب على هادو. راسين دو دو ميمكنش يساوي ا سور بي، وهادي سو في باغ ان ريزونمون اللي تكون نورمالمون كيدار في بروميير اني باك اللي تتسمى لابسورد، وممكن يدار في سانكيام بدي كيسيون اللي هما يكونوا مجزئين ريبارتي على حساب النيفو ديال التلاميذ. ولكن كيبقى شويه الريزونمون شويه ديفيسيل باش نبينو. اون جينيرال تقدر تاخذ هاد المعلومه هادي، ولكن اديمونطري يعني ما عندكش حق تخدم بها في لي كونترول ولا شي حاجه. كاع لي غاسين شتي من غير هادوك اللي كيتحسبوا، بحال مثلا غاسين دو 3، بحال مثلا غاسين ديال 5، بحال مثلا غاسين ديال 8، من غير هادوك اللي كيتحسبوا بحال مثلا غاسين ديال 12، هادوك كلهم نابارتيان با ميمكنش ليهم يتكتبوا على شكل كسر. وكاينه اون ديمونستراسيون نحتاجو فيها شويه د لاريتميتيك. الوغ نحتاجو فيها هذاك الدرس ديال شنو الاول وشي شويه تحتاج شي شويه ديال الخدمه. الوغ كاينه ديمونستراسيون بور مونطري qu'un nombre quelconque qui s'écrit sous forme racine de n avec n n'est pas un carré parfait. شنو هما لي كاري بارفي؟ هما اللي كيتحسبوا بحال مثلا racine de 4 هادي راه هي 2 appartient q. ابار هادوك اللي كيتحسبوا بحال راسين ديال 4، بحال راسين ديال 1، بحال راسين ديال 9، بحال راسين ديال 25 اللي كيتكتبوا بشكل او كاري. بحال 25 هي 5 او كاري، 4 هي 2 او كاري. هادي تتسمى كاري بارفي، 4 تتسمى كاري بارفي. الوغ racine ديال n الا كان n n'est pas un carré parfait alors automatiquement n'appartient pas à q. بحال هادو بحال لي راسين كلهم. ولكن هذه معلومه بقى عاقل لي من الاحسن. بحال مثلا عاوتاني لو نومبر بي اللي هو تيساوي 3,14 ولكن اون انفينيتي ديال لي شيفر ابري لا فيرغول او ما كينتهيوش. الوغ حتى هذا نابارتيان با ا كيو. نقدروا نقولوا واحد الرمارك واحده اخرى، هما الاعداد اللي كينتمي لكيو حتى الا كانوا حسبتيهم بديفلوبمون ديسيمال كيكونوا ديك لي شيفر كيتعاودوا ابارتيغ دان سيرتان رون. ما ندخلوش في هذه لان هذه شي شويه واخا كيتعاودوا، ولكن انت ما تقدرش تعرف واش كيتعاودوا ولا ما كيتعاودوش، لان واحد هذا واخا تكتب الفاصله ما تقدرش تعرف صراحه. خاص ديمونستراسيون واحده اخرى، ولكن هذا بحكم هي اصلا ما مقبولاش وبحكم كذا. دونك ما دابا قلنا عرفنا لي زونسومبل، و ار هي جمع كلشي باش تبقى دائما تسمع ار راه جمع كاع الاعداد اللي كتعرف. الوغ ار هي واحد لونسومبل اللي جمع كلشي. انا ندير واحد الشيما اللي دائما تنديروه تنوضحوا فيه. الوغ اصغر اونسومبل اللي هي ان، شي عدد مثلا كاين هنا مثلا ولا 0 كاين في كلشي في كاع لي زونسومبل. شي عدد كاين في زد، ثاني اونسومبل قلنا كاين هي زد. شي عدد كاين في زد وما كاينش في ان مثلا بحال موان 3. ثالث اونسومبل هي دي، شي عدد كاين في دي وما كاينش في زد بحال باغ اكزومبل 3 سور 10. شي عدد كاين في كيو بحال شي عدد كاين في كيو هذه هي كيو اللي كتجي من بعد. شي عدد كاين في كيو ما كاينش في دي بحال 1 سور 3. 1 سور 3 كينتمي لكيو ولكن ما كاينش في دي. علاش؟ حيت 1 سور 3 بالفاصله يجي 0 مثلا 33. وكاين اون انفينيتي ديال الاعداد بطبيعه الحال كاين في كيو ما كينتميش لدي، ما يمكنش تكتبوا لها سور 10 على بويسونس 1. وكاين اخر اونسومبل قلنا هي ار. شنو هي لونسومبل ار؟ اللي فيها شي اعداد ما كينتميش لكيو هما بحال مثلا راسين دو 2، راسين دو 3 بي اكسيتيرا. الوغ هاد لانكلوزيون هادي دائما خصنا نبقى عاقل عليها بان ان انكلودون زد، ان زد انكلودون دي، دي انكلودون كيو، و كيو انكلودون ار.
يعني ار يجمع كل شيء، هي ار هي لونسومبل اللي جمع كل شيء. وهاد لي زونسومبل كلاسيين بهاد الطريقه هادو. وهاد الرمز هذا كيتقرا انكلو تعني ضمن، كيعني الاعداد كاع الاعداد اللي كاينين هنا كاينين في زاد، وكاع الاعداد اللي كاينين في زاد كاينين في دي، و انسي دي سويت. دابا غادي نشير قلنا حنا عرفنا هاد لي زونسومبل، عرفنا نفرقوا بيناتهم. لي كيسيون اللي كيكونوا مثلا بحال مثلا الا قلت موان 3 كنقولوا موان 3 ابارتيان لزاد، الرمز هذا كيعني ابارتيان وكنعرفوه قبل. الوغ موان 3 ابارتيان لزاد زعما موان 3 راه كاين في زاد، هذا الرمز ديال ابارتيان. و نابارتيان با هي بحال مثلا الا قلت ان دومي نابارتيان با زاد. علاش ان دومي نابارتيان با زاد؟ حيت ان دومي هو 0.5 ما كينتميش لزاد حيت في الفاصله. ولكن ان دومي واش كينتمي لدي؟ ابارتيان دي. علاش؟ لان ان دومي ممكن هو 0.5 الفاصلة محدودة اللي هي 5 على 10، الوغ كيتكتب على شكل 5 على 10 أس 1، دونك ابارتونون دي. حاجة أخرى بحال باغ اكزومبل مثلا غاسين دو دو واش كينتمي لزاد؟ واش ابارتيان لزاد؟ بيان سور نو، لأن غاسين دو دو بالفاصلة غيكون 1 فاصلة شي حاجة، والأعداد ديال الفاصلة هكا ومن غير فاصلة صفر راه ما كينتميش لزاد، حيت قلنا زاد هما 0 1 2 3 4 5 6 و لوغ اوبوزي. بالنسبة للرمز ديال لونسومبل قلنا مثلا دي راه ماشي انكلو دون زاد، العكس اللي صحيح. اما هذيك كني با انكلو كندير الرمز بحال هكا، كندير ني با انكلو دون زاد، دي ني با انكلو دون زاد، حيت العكس هو اللي صحيح، زاد هي اللي انكلو دون دي. هادو رموز مزيان. بالنسبة لواحد الأسئلة، بعض الأسئلة تيكونوا مهمين زعما، بعض الأسئلة باغ اكزومبل مونطخي كو، انا نخدمو هاد ليكزارسيس هذا او نخدمو هاد لا كيسيون هادي. باغ اكزومبل مونطخي كو هاد 2 على بويسونس مثلا 2000 مثلا 20 هنايا على 5 على بويسونس 2020 ابارتيان لدي. الوغ الا بغينا نبينو هاد لو نومبر هذا ابارتيان لدي، حنا مكنعرفش شناهي كنعرفو دي، هو الفاصلة خصها تكون مضبوطة. كيفاش غندير نوصل الفكرة هنا؟ ما صعيب صراحة نوصل الفكرة هنا. الوغ هنا منقدرش نوصل الفكرة بديك الطريقة هادي، منقدرش نحسب اصلا باش نقول الفاصلة حتى طبقت الكالكوليتريس ما عطيني والو. دونك شنو غادي نقول هنا؟ شنو كيفاش نديمونطري على هذا الفكرة؟ ونشد هاد لو نومبر ونحاول نكتبو على شكل ا سور 10 على بويسونس ان. هنا عندي 5 أس 2020، إلا بغيت نرجعها 10 فاش نضربها ب 5 أس 2020؟ غنزيد نضربها في 2 أس 2020 ونضرب الفوق في 2 أس 2020. علاش ضربت لتحت والفوق؟ حيت في الرياضيات الا ضربتي الفوق 2021 هنا 21 باور. الو علاش؟ حيت في الرياضيات الا ضربتي في البسط ضربتي في المقام بحال ما درتي والو. وهاد العدد شنو تيساوي؟ هذا راه هي 5 فوا 2 لو تو لا بويسونس 20 2020. والفوق شنو؟ كنجمع لي بويسونس 2000 هنا 21 وكنجمع هادي 4000 41. شنو تعطيني؟ تعطيني هادي هي 10 على بويسونس 2020 وهنا 2 على بويسونس هادي، وهذا راه كيتكتب بشكل ا على 10 على بويسونس ان، دونك ابارتونون دي. اذا حنا الا عطاونا شي عدد بحال هكا وقال لك مونطري ابارتونون دي، خصنا هاد لو نومبر هذا نكتبو على شكل 10 على بويسونس ان، ا سور 10 على بويسونس ان. ومن طبيعة الحال خصك تزيد هاد الشرط، هاد ا فين خصو يكون؟ هادشي هذا اللي كاين فين خصو يكون زاد، وهاد الاس هذا فين خصو يكون في ان. دونك كيتكتب على هاد الشكل، الوغ راه اوتوماتيكمون راه ابارتيان لدي. ميرسي دو فوتر اتونسيون، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر واللي غنديرو فيه حوايج اخرين في هاد الدرس هذا.